ها شباب، جاهزين حق الرحلة؟ ايه جاهزين. يلا امشوا. من عنده iPod فيه اغاني؟ انا عندي الجديد، عطني. هذا ال iPhone 7 الجديد، فتوني ماخذه. وين حصلته؟ ما في بالسوق. في متروس، عفوا عليك الحين. هذا ما بتحط هذا. ما انت iPhone 7 ما عندك شو اسمه AUX. مني من هناك. فشلت والله. شو عرفك انت معود ربع ال iPhone ما عندكم حتى AUX؟ شوف يبا ال Note 7 الجديد.